فيها لان صبيغه، فيها raccord في الباب تاع المانا. شحال ماشية؟ ماشية 370. عطاونا 86. 86 قلت لي عطاو لك؟ اه 86. مازالت بعيدة؟ ماشي بعيدة. وراك ناوي؟ ماشي بعيدة، غير تماك. راك تضحك. اه. راك قابض السوق مليح. مانيش قابض السوق مليح، شوية يزيدوا لها ونطلقوها. قلت لي 2008. 2008. 86. اه. صح. واش بان لك انت اخويا العزيز؟ انا عندي غالية. غالية هو يكون normal. هو غالي matériel. بالنسبة لهذه طوموبيل واش بانت لك؟ غالية. سومتها غالية. السومه normal تاعها ال maximum تاعها من 50 55 ما تزيدش. يرحم بابا. اه والله. رجع عليه. بالك تبان له غالية، انا تبان لي ماشي غالية. قال لك 55 و 55 هما بزاف عليها. صح، علاش هو غالي في ميسك؟ انت غالي ولا دوك الزوالي صافي ما يقدرش يشري مرة matériel. الزوالي اللي عنده كروسه شاد بها قد ال maximum تاعها ما يقدرش حتى يشريها. انت جيت ناوي تشري اليوم؟ انا بغيت نشري واحدة كيما هذه بصح غالي ما نقدرش. شحال جبت معاك؟ عندي غير 55 ما نزيدش، انا من 55 ما نزيدش. 55 ماروتي يا ربي لاقي. ماروتي انا ب 30 ما نديهاش، ماروتي ماهيش كروسه، ماهيش matériel، matériel ماهوش matériel الماروتي هذوك. وانت تحبها رخيصة وسمينه؟ لا لا ماشي رخيصة وسمينه، moyenne maximum برك، نقولوا كيما matériel كيما l'Ibiza كيما هذوك normal طالعين ما يهمش كيما Symbol. صح، اذا سقسيتك ما تشوفش بلي هادو les revendeurs profitaو l'occasion في la période؟ هذه حاجة ظاهره، هذه بلا ما تقولها هذه. هما ما يقولوا ما كاش طوموبيل. اه ما كاينين طوموبيلات مخبيين. ورا مخبيين؟ اه مخبيين في كراجات. اه والله يا عسى ال matériel ما كاينش، كاين. كاين. كاين، وربي يهديهم ويقولوا ربي يثبتنا برك في الدنيا هذه، خاطرش اخرتها موت، قد اللي عنده قد اللي ما عندوش.